حبايب، قناة ضرغام محمد بالوصف، اشتركوا بيها وقولوا احنا من طرف علوش المحترف، لا تفشلون، راح تلقون الرابط بالوصف. روح اشتركوا بالقناة وقولوا انا ممنون من عندكم. تابع الفيديو. السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ حتى مسابقة سويت لكم، كل اللي اريده من عندك اشتراك بالقناة و like وتعليق حلو مثلك، سوي مشاركة للفيديو، وان شاء الله راح اخذ اسم الفائز من التعليقات. ان شاء الله بالاسبوع اخذ اسمين او اسم واحد من التعليقات، فاريد تفاعلكم و like واشتراك، وفي امان الله. Oh baby, dangereux, toi, dangereux, mais je te veux comme ça. Un petit peu dangereux, toi, dangereux, mais je suis celle-là. هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ وياكم علوش المحترف. like واشتراك للفيديو وكون انا ممنون من عندكم. كل اللي اريده من عندك تشترك بالقناة وتفعل جرس الاشعارات وال share لهذا الفيديو وين ما تحب الشاركه الشاركه. هذا اسم الفائز، الفاز ويانا بالبطاقة جوجل بلاي بالفيديو، مو هذا، اللي قبله اتوقع، ايه اللي قبله. فنزلت فيديو عن مال اختراق، فاشترك بالقناة وفعل جرس الاشعارات. احمد البغدادي على راس حبيب قلبه، تلقى الرابط مال معرف الانستغرام بالوصف، راسلني عليه وبخير وتدلل، ما عندي اي مانع، خادماني. حبايب قلبي، الرقصات اكثريتكم منهم قال نوات تنفتح بلاش، بدون بطاقة جوجل بلاي، بدون هاي. خليني اقول لك سالفة واحدة واتفقنا عليها. كل اللي يقول لك ان اكو واحد يقدر قل لي شلون راح تربح. انا دا اسوي مسابقات، okay، دا اسوي عن بطاقة جوجل بلاي. ان شاء الله كل فيديو من كل 3 فيديوهات اخذ اسم فائز، واللي يفوز يقدر يفتح رويال باص ويقدر يفتح رقصات مجانا ان شاء الله. ليش؟ لان من عندي راح تفتحهن مجانا من عندي، انا راح اوزع ان شاء الله بطاقة جوجل بلاي. كل اللي اريده من عندك اذا تحب تشارك بالمسابقة انطينا like واشتراك ونشر الفيديو. اذا عندك قناة تشرح على المنتدى، اذا عندك فيسبوك شاركه ويا جماعتك على الفيسبوك، واتساب شاركه براحتك انت بعد. كل اللي اريده من عندك تشترك بالقناة و like وشارك الفيديو، وان شاء الله راح اخذ اسم الفائز كل فيديو، انا كل 3 فيديوهات اخذ اسم فائز. ما عندي اتوقع بطاقة هواي، مو 10، اتوقع عندي 15 او 10 بطايق. ليش؟ لان اشتريتهن وضميتهن، او لو بدي اسحب من الارباح مال القناة. هسه ان شاء الله راح على الجديد اقوم اسوي الارباح مال قناة بطاقة جوجل بلاي، ما دا اعرف شلون الفكرة، بس بعد ان شاء الله اذا تعلمتها اقوم اسوي لكم بكل فيديو ان شاء الله مسابقة. اذا تيجي تفتح الرويال باص ان شاء الله او تفتح لنا الرقصات، كل اللي عليك شارك الفيديو ان شاء الله، تشترك ان شاء الله بالمسابقة، بيكم خير تدلون بعض الرقصات. اما اخذ اسم فائز وبيكم خير وتدللون حبايب قلبي. في امان.